بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وباحسن الاحوال ان شاء الله. اليوم غنحضر لكم confiture ديال ال fraise. كما كتشوفوا، انا عندي fraise هنايا قطعته طروفه. انا ال fraise اللي كيطيب ليا بزاف، مهم كندير به confiture. هذا طاب ليا شي شويه، كما كتشوفوا هو طاب شي شويه ولكن باقي صالح، يعني ما فيه لا ريحه لا حتى شي حاجه. المهم بغيت ندير به fraise باش ما يضيعش ليا. دابا عندي هنا نص كيلو ديال ال fraise، غنضيف عليها ربعه ديال سنيده، صافي، وغنخلطو هكا مزيان. وغنخليه هكا ليلة كاملة حتى يطلق داك الماء ديالو، ديك السنيده تطلق الماء، عاد ديك الساعة نطيبوه. كتشوفوا ها هو ال fraise ديالنا هو طلق الماء من بعد ما خليناه ليلة كامله، راني وضعته في الثلاجة. دابا عاد خرجته، دابا غادي نحطو فوق البوطه باش يطيب. دابا غنخليه يطيب على نار مهيله ونبقى نحركو مرة مرة، صافي تيطيب لينا. كما كتشوفوا ال confiture ديالنا هو وجد، خاثر، كيجي رائع، صحي ديال المنزل، يعني كتعرفي شنو دايرة فيه. كنتمنى هاد الوصفة تنال الاعجاب ديالكم، ما تنساوناش ب les likes ديالكم والكومونتيرات الزوينين ديالكم. شكرا على الدعم ديالكم، واللي اول مرة غيشوف القناة يدير اشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا الجديد. والى اللقاء مع شيوه اخرى من شيوات ناديه.